هل سمعتم من قبل عن سفينة تبحر في اليابسة؟ هذا ما حدث عند فتح القسطنطينية، وهي مدينة إسطنبول الحالية. كان محمد الفاتح يبلغ من العمر 21 سنة عند حصاره لمدينة القسطنطينية، وعند تنقل أسطوله البحري المكون من 70 سفينة. قام البيزنطينيون بسد مضيق القرن الذهبي بوضع سلاسل عملاقة على المضيق لمنع السفن من المرور، فأمر السلطان محمد الفاتح بنقل السفن برا من مضيق القرن الذهبي إلى مضيق البوسفور لمسافة تصل إلى 3 كيلومترات، وتم ذلك كله في ليلة واحدة، ليتفاجأ البيزنطينيون صباحا بوجود 70 سفينة تحاصر مدينة القسطنطينية.